نهر البارد، دمار، حطام، فراغ. سكانه كانوا لاجئين فلسطينيين وعددهم 30,000 نسمة. هجروا مرة أخرى وتركوا المخيم في مايو أيار 2007 بعد اندلاع الحرب بين الجيش اللبناني ومجموعة إسلامية أصولية مسلحة تدعى فتح الإسلام. وبعد انتهاء المعركة بعد 10 أسابيع لم يبقى من مخيم نهر البارد إلا حطام وخراب. وحتى الآن ما زال الجيش اللبناني يمنع أهالي المخيم من الرجوع والدخول إلى مركز المخيم والذي يسمى المخيم القديم. وبعد أكثر من سنتين على انتهاء الحرب تم إخلاء معظم الحطام وإزالة الألغام، وأخيرا بدأ العمل في إعادة إعمار المخيم. وحتى الآن لقد عادوا تقريبا 20,000 من الفلسطينيين إلى المخيم، وهم يسكنون الآن مؤقتا في الضواحي الخارجية منه والتي تدعى المخيم الجديد، والتي ما زالت هي أيضا مدمرة جزئيا. ولقد دبت الحياة ثانية في شوارع نهر البارد، ولكنه ما زالت هناك عقبات وحواجز كثيرة تعرقل رجوع الحياة الطبيعية إليه. نحن محلنا مؤسسة حسين الخطيب التجارية كانت بأول المخيم من اتجاه العبدة على إيدك الشمال، وعندنا مستودعات تانية بأماكن أخرى. فبعد حرب المخيم كل هاي المستودعات راحت، بالإضافة للسندات. نحن بنقسط طبعا للمخيم، لأهل عكار، لأهل طرابلس، لمنطقة الشمال بشكل عام، بنقسط كل شهر بيدفع مبلغ معين. كل هاي السندات اللي موجودة ما يقارب شي 700,000 دولار كلها راحت، بالإضافة للبضاعة اللي بالمحلات ما يقارب شي 400,000 أو 500,000 دولار تقريبا. ما أحصينا شو عندنا بضاعة، لأن كل الملفات احترقت وكل شيء راح وما بقي شيء عندنا من الملفات نهائيا. فلذلك خسائرنا كبيرة فوق المليون دولار يعني. لما احترق البراد ضل باقي حديد، بعناه خردة. احترق المكيف كمان نفس الشيء، بقي حديد، بعناه خردة. فكل ما بعناه من هالمليون وشوي دولار ب1000 دولار، 1500 دولار، ما أكثر. ونحن هلا فاتحين هون بالمخيم جديد. طبعا هاي المنطقة اللي احنا فاتحين فيها يعني اللبناني بصعوبة ليقدر يفوت، فلأجل ذلك بتلاقي الحركة ضعيفة كتير وما في إمكانية للبيع، وفي عنا أجرة محلات وعنا أجرة مستودعات، ما في حركة وما في بيع. فلذلك احنا عم نعاني من هاي المسألة. انت سألتني قبل مرة انه كيف الأرباح، كيف الشغل، كيف كذا، قلت لك ما تسألني عن الأرباح، اسألني عن الخسائر، لأنه عندنا خسائر كل شهر ما لا يقل عن 1000 1500 دولار خسائر هون بهاي المؤسسة اللي احنا هلا قاعدين فيها. There's been a measure of reconstruction, a measure of business reactivation in the area around the old camp of Nahr al-Bared, the area that's still possible to live in, and that where there's been some reconstruction work going on. But essentially it hasn't changed very much since the early months after the end of the fighting. And so the economy has not regenerated and the employment situation has not significantly improved, although we don't have detailed statistics on what it is. In comparison to before the conflict, it's like 2 or 3 times as many people out of work as before. I think it is related to reconstruction. People are still living in a temporary environment. They're either living in the temporary accommodation that we've put up, or they're living in temporary accommodation that they've rented. Still 10,000 people, about 3,000 or 4,000 families have not returned. And so to that extent, the. the economic environment that existed before can't regenerate. And so it's partly to do with physical reconstruction, the physical space for people to live, the physical space for them to conduct their businesses. اكيد كثير، يعني فرق كثير الشغل. يعني مثلا قبل الحرب كان احنا شغلنا الاغلبيه لبريه المخيم، اغلبيه الشغل لبرا لاهل عكار والجوار اللبناني يعني، وعادي. بس هسه بالنسبه لظروف المخيم والوضع اللي احنا فيه، يعني صار الشغل برية المخيم في زباين بس مش زي اول. يعني الزباين اللي في معرفه قويه بيناتنا نضلنا متواصلين مع بعض على التليفون، بدي شيء انا بطلع لعندي. بس كيف يعني بالاول كان الوضع احسن من هيك، كان الجوار اللبناني يضل يفوت ويطلع يعني، وبشوفوا انه في محل نجارة بوصلوا شغل. يعني هلا عنده شغله بيسترخص، بيعمل نوعية خفيفة كذا هيك بسبب الظروف المعيشية وكذا. بس ما انه زي الاول، من الاول كنا نشتغل شغل ثقيل ومرتب يعني كذا. The linkage that existed before between Nahr al-Bared and its surroundings, the municipalities around it, the Lebanese inhabited areas around it, was the reason Nahr al-Bared was an economic hub. And that linkage has been broken effectively by the conflict and by the period after the conflict, when effectively the area remains with a military perimeter around it.